كل طلبه الاي اس تي 1 او اي اس 2 اللي داخلين ترايل ديسمبر، عملت لكم حاجه اول مره اعملها، حاجه اسمها المعسكر المغلق، ولكن في معسكر اسمه المعسكر الكبير والمعسكر الصغير. ايه الفرق؟ في جميع الاحوال انت هتحضر 8 حصص معايا، هراجع المنهج من اوله لاخره، هفهمك يعني ايه تشتغل على الويكنس بتاعتك وتعرف البوينتس اللي انت واقع فيها. المعسكر الكبير ده بيكون عباره عن 20 حصه، بتاخد 12 حصه انديفيدوال لوحدك، بتريفايز كل الميستيكس بتاعتك، بتحل الغلطات اللي انت وقعت فيها في الامتحانات. لو انت عندك درس عندك مشكله فيه هتقدر تراجعه بشكل كويس جدا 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 انديفيدوال، فده كلاسيفايد لحضرتك. اما المعسكر المغلق الصغير ده بيكون عباره عن ايه؟ ده بيكون عباره عن 10 حصص، بتبقى فيهم حصتين فقط مع حد من الاسيستنت و8 بيكونوا معايا. اوفر ان اول المعسكر الكبير او المعسكر الصغير ده مهم جدا لاي طالب دلوقتي داخل على امتحان ديسمبر، وبالتالي الموضوع هيكون سهل جدا ان حضرتك بمنتهى السهوله تختار ما بين هل تقدر تاخد 12 حصه فيري كلاسيفايد عليك انت ومعاك 8 ريفيجن معايا، ولا تاخد حصتين لوحدك برضه كلاسيفايد عليك ونشوف الميستيكس بتاعتك، و8 هيكونوا معايا هريفايز الميستيكس وريفايز المنهج كله من اوله لاخره. ده قرار يرجع لك. عايز تحجز معانا ابعت لي على الواتساب، ولو انت عايز تحضر حصه كومبليتلي فور فري عشان تشوف طريقه الشرح بتاعتنا، او تحضر مع حد من التيتشرز اللي معانا تشوف برضو ايه طريقه الشرح شكلها عامل ازاي، اعتقد هيبقى مفيد جدا لكل الطلبه اللي داخلين ترايل ديسمبر، ودي فرصه عظيمه جدا، المعسكر الكبير والمعسكر الصغير. اشوفكم دايما على خير، معاكم امير حميده.